السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جديد سهل وبسيط لعمل مفرش للسرير أو بطانية للبيبي أو شال مستطيل. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما قلنا مع بعض في البداية، مفرشنا يصلح لأشغال كتيرة جدا، منها المفروشات كمفرش سرير، بطانية للبيبي، مفرش للسفرة، ممكن تعملي منه كوشنز، ممكن تعملي منه سجادة للأرض. سهل وبسيط ومميز جدا وجميل، وممكن كمان نستخدم مجموعة كبيرة من الألوان في قطعة واحدة. طيب في الملابس ممكن نعمل منه شال مستطيل او شال مثلث، ممكن نعمل منه كارديجان او بلوزه او شنطه، يعني تقدري تستخدميه استخدامات كتير جدا. طيب احنا قلنا برضك ان احنا نقدر نستخدم القطعه اللي بتشغليها سواء شال او مفرش، وليكن تقدري تشغليها بعدة ألوان، يعني كل مربع ممكن يكون بلون، وبعد كده تشبكي كل المربعات بلون واحد بس، مفيش أي مشكلة. وممكن تعملي المفرش أو الشال أو القطعة اللي بتشغليها كلها بلون واحد بس، وتشبكيهم مع بعض بلون مختلف أو تشبكيهم بنفس اللون. بسم الله الرحمن الرحيم. نشتغل مع بعض النهاردة بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. اول حاجه ببتدي اعملها هي دائره سحريه، وداخل الدائره السحريه ببتدي اكون مربع مكون من 4 مجموعات، كل مجموعه فيها 3 عمود بلفه، وبعد كل 3 عمود بلفه باخد سلسلتين. هسيب مسافه من الخيط وعلى 2 من الاصابع ابتدي الف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام. الخيط مش جنب بعضه، لا بشكل متقاطع بشكل حرف الاكس، وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحيه التانية. هنا تكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقه الاولى وبكون فوق الحلقه التانية، اسحبها من تحت الاولى زي ما احنا شايفين بالشكل ده، والف ايدي الناحيه التانية واحده واحده. خرج الخيط من على ده، وتاكد ان طرفين الخيط داخل الدائره السحريه زي ما انتم شايفين بالشكل ده. خيط البدايه بتحافظي عليه عشان نقفل بيه الدائره السحريه في النهايه، اما الخيط المتصل بالشله هو اللي ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. قبل ما نبتدي نشتغل في الدائرة لازم نقفلها، بيكون عندك على الإبرة حلقة، بسحب الخيط وبخرج منها بغرزة سلسلة. طيب هرتفع عليها كمان سلسلة، وهعتبر السلسلتين لا شيء، هم مجرد بس ان انا قفلت بواحدة بيهم الدائرة السحرية، والتانية هعتبرها سنادة، او هعتبر الاتنين سنادة للغرزة الأولى اللي هشتغلها وهي غرزة العمود بلف. ونبتدي نشتغل اول عمود بلف موجود معانا. بلف الخيط بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معاكي 3 حلقات، اسحب الخيط واخرجي من 2، بقى 2 اسحب الخيط واخرجي منه، يبقى كده عندي عمود. طيب لو الدائرة السحرية واسعة شدي خيط البداية ضيقيها شوية. 2 3 سلسلتين، 1 2، ونرجع نشتغل 3 عمود، 1 2 3 سلسلتين، 3 عمود، سلسلتين، 3 عمود، كده 1 2 3 2 سلسلة. اخر مجموعة عندي اللي هي رقم 4، ابتدي اشتغل 3 عمود، 1 2 3، وبعضهم باخد سلسلتين اللي هم هيكونوا اخر زاوية عندي. كده 1 2 3 4، الزوايا 1 2 3 سلسلتين يبقوا 4. بشد بقى خيط البداية وبقفل مركز الدائرة، وكده اتحول الشكل الدائري او الدائرة السحرية معايا لمربع زي ما احنا شايفين. طيب قبل ما نبتدي نشتغل في السطر الجديد، نقدر يا رندا نشتغل باكتر من لون في مربع واحد؟ تقدري تشتغلي كل سطرين او 3 بلون مختلف عن اللون اللي قبل. بنروح بقى الاول غرزة اشتغلناها فوق حرف الفي تحت الضلعين الامامي والخلفي، وبسحب معايا كمان خيط البداية زي ما انتم شايفين بالشكل ده على الابرة، وبقفل بغرزة منزلقة. هبتدي اشتغل هنا، احنا بنشتغل فوق الاعمدة كأني بشتغل مربع مصمت او مربع الاعمدة، لكن طبعا مع وجود الفراغات اللي هتكون موجودة عندنا في المنتصف لتشكيل الشكل اللي بنشتغل. سلسلتين ومش هنعتبرهم اي حاجة، هم مجرد ارتفاع بس مش من العدد. فوق اول عمود بشتغل عمود بلفة 1. فوق العمود اللي في المنتصف اللي هو سنتر الاعمدة دوت هشتغل سلسلتين، 1 2، وهلف الخيط على الابرة، هتجاهله هسيبه تحت السلسلتين واروح لاخر عمود وابتدي اشتغل عمود بلفة 1. يبقى فوق ال3 عمود انا اشتغلت عمود، سلسلتين سبت تحتهم اللي في المنتصف واشتغلت العمود الاخير. هنا بقى في الزاوية فوق السلسلتين هشتغل ايه؟ ودايما هنكون شغلنا في السلسلتين اللي في الزاوية ثابت، يعني عمودين سلسلتين عمودين في نفس الفراغ. كده 1 2 عمود، 1 2 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود بلفة، 1 2. هرجع تاني ويقابلوني المجموعة رقم 2 اللي فيهم 3 أعمدة. أول عمود بنشتغل عليه طبيعي،
عمود بلفة واحد زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب العمود التاني مش هشتغله، لكن هاخد فوقيه سلسلتين، واحد اتنين، سكيب هنا، وبعد كده هروح اشتغل العمود اللي بعده، وبرجع اكرر فوق السلسلتين عمودين سلسلتين عمودين، وارجع اشتغل عمود سلسلتين بسيب تحتهم العمود في المنتصف واشتغل عمود، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، والسطر اللي جاي زي ما احنا شايفين بنبتدي بقى نقفل بمنزلقة فوق اول عمود اشتغلناه، وهنا المكان اللي انا بشتغل فيه هبتدي اشتغل فوقيه على طول، يعني ما بمشيش بمنزلقة ولا اي حاجة. طيب انا كل الاعمدة اللي هتقابلني هشتغل فوقيها عمود بلفة زيه بالظبط. انا هنا عندي كام عمود؟ واحد اتنين تلات اعمدة، وهنا واحد اتنين تلاتة، وعندنا سلاسل الزاوية وعندنا سلسلتين في المنتصف. طيب انا عندي هنا العمود ده هشتغل فوقيه عمود زيه، سلسلتين وعمود في نفس الفراغ. اذا مش حابه تشتغلي سلسلتين وعمود في نفس الفراغ، اشتغلي 3 سلاسل واعتبريهم هما العمود بلفه الاول عندك مكان العمود الاول. فوق سلسلتين سلسلتين زيهم، واحد اتنين، هسيب السلسلتين واروح للاعمده اشتغل فوق كل عمود عمود كده، واحد اتنين تلاتة. قابلتني الزاويه اللي فيها سلسلتين زي ما قلنا مع بعض ثابته عندنا ان احنا بنشتغل داخل السلسلتين اتنين عمود اتنين سلسله اتنين عمود بلفه في نفس الفراغ، واحد اتنين. اصبح معايا عدد الاعمدة كام تحت؟ كانوا ايه؟ تلاتة، واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة، واحد اتنين سلسلة وكمان مرة عمودين، واحد اتنين. طيب الاعمدة التلاتة اللي جاية بشتغل فوقيهم كلهم، واحد، بسم الله الرحمن الرحيم، اتنين تلاتة، السلسلتين فوقيهم سلسلتين زيهم، الاعمدة فوقيها اعمدة زيها بالظبط، واحد اتنين تلاتة، فوق الزاوية عمودين سلسلتين عمودين، واحد اتنين، واحد اتنين كمان مرة، واحد اتنين. وبكرر بقى ان انا بشتغل فوق التلاتة عمود تلاتة عمود، فوق السلسلتين سلسلتين، تلاتة عمود فوقيهم تلاتة عمود سلسلتين، الزاوية بشتغل عمودين سلسلتين عمودين في نفس الفراغ، تلاتة عمود سلسلتين تلاتة عمود، فوق الزاوية بشتغل اتنين عمود سلسلتين اتنين عمود، وارجع اشتغل الاتنين عمود اللي باقيين لي من المجموعة دي يا بنات، وبنفس الطريقة بكرر حتى نهاية السطر. رجعت لكم تاني في اول السطر، هبتدي فوق اول غرزة اشتغلتها اللي هي طبعا كانت البداية بالنسبة لنا، بقفل فوقيها بغرزة منزلقة. طيب بنبتدي نكرر يا بنات السطر اللي احنا اشتغلناه دوت، بنبتدي نكرره لغاية ما نوصل لاي عدد من السطور اللي احنا حابينها لمربعنا. يعني ممكن يا رندا ان احنا نقدر نكون بطانية كاملة من مربع واحد، تقدري تكوني بطانية كاملة من مربع واحد بنفس الطريقة، ان بتفضلي تشتغلي فوق كل عمود يقابلك عمود، فوق السلسلتين الزاوية بتشتغلي اتنين عمود اتنين سلسلة اتنين عمود، ده بالنسبة للاربع زوايا الموجودين عندنا. طيب فوق السلسلتين سلسلتين زيهم بالظبط، ما بشتغلش اي حاجة تانية غير ان هما بشتغل فوقيهم زيهم بالظبط. طيب نبتدي في نفس الفراغ اللي احنا فيه، بشتغل سلسلتين واشتغل عمود فوق الفراغ الاول زي ما قلنا مع بعض، السلسلتين فوقيهم سلسلتين، واحد اتنين، الأعمدة كل عمود يقابلني أيا كان بقى العدد، احنا كل سطر بنزود عمودين على اليمين وعمودين على اليسار. ليه؟ بناخد أعمدة الزاوية اللي احنا اشتغلناها في الزاوية للمجموعة اللي بتكون بجانب كل جانب منهم، يعني اليمين بتكون على المجموعة دي والاتنين اللي على اليسار بيكونوا للمجموعة دي. يعني هنا عندنا واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة، لما هنزود فيهم اتنين كمان هيبقى عندي فوق 7 للأعمدة، واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة، وهنشتغل عمودين الزاوية يبقوا 7، الزاوية فيها اتنين عمود اتنين سلسلة اتنين عمود بلفة، واحد اتنين، واحد اتنين كمان مرة، واحد اتنين، وبرجع اشتغل على الأعمدة أعمدة، وفوق السلسلتين سلسلتين، والأعمدة الخمسة أعمدة خمسة، فوق السلسلتين الزاوية بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، وبكرر دوت لغاية نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا متعودين بنقفل فوق اول غرزة بغرزة منزلقة، وببتدي اكرر بقى لغاية ما بوصل لعدد السطور اللي احنا حابينه بنفس الطريقة. طيب السطر اللي جاي هيكون السطر رقم 5 بالنسبة لنا. الوحدة بتاعتنا بتكون مكونة من 7 سطور، لكن هي نفس طريقة التنفيذ اللي احنا نفذناها مع بعض.
ان انا ببتدي اشتغل فوق العمود الاول عمود زي ما احنا ماشيين، طبعا ده المكان اللي انا بشتغل فيه البداية. برتفع سلسلتين واشتغل عمود بلفة، فوق السلسلتين بشتغل سلسلتين زيهم، فوق الاعمدة بشتغل اعمدة زيها، هنا كانوا 7 فوق هيبقوا 9، واللي بعده هيبقوا 11، واللي بعده هيبقوا 13، واللي بعده 15، وهكذا. زي ما قلت معاكم احنا بنشتغل 7 سطور بس للوحدة. لكن زي ما قلت بردك معاكم ان احنا نقدر نشتغل المربع يعني البطانية كمربع كامل بدون ما نشغل مربعات ونشبكها مع بعض. داخل الزاوية دايما الاربع زوايا هتشتغلي 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة، يعني الحاجات الثابتة عندي هي الزوايا الاربعة والفراغات الاربعة دول بردك. فوق الفراغات الاربعة اللي في المنتصف دي هنعتبرها سلسلتين بس. اما الزوايا الاربعة 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، فوق الاعمدة كلها اعمدة زيها بالظبط. بكده بكون وصلت معاكم لنهاية فكرتي النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم. طريقة التشبيك بتستخدمي الخيط والإبرة أو غرزة المنزلقة أو غرزة الحشو أو طريقة الزجزاج أو كمان طريقة الجيران، يعني أي طريقة للتشبيك من الطرق اللي احنا شرحناها مع بعض ال 12 موجودين عندنا على القناة، اللي يحب يرجعهم أتمنى يكونوا سهلين عليكم وينولوا عجبكم. ما تنسوش بقى فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. استنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد، وتابعوا كمان صفحتنا على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.